السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم، الله يدخل علينا رمضان بالصحة والعافية يا ربي. جبت لكم واحد البطبوط صحراوي على حقه وطريقه، يا سلام يا سلام، مورق ولذيذ وبنين، ما تشبعوش منه. تحطوه في الطبيله ديال الفطور. ما تنسونيش من الدعم ديالكم، لايك واشتراك ورحمن الوالدين. ايوا ندوزو للمراحل. هنايا عجنت، درت ال force. نتوما البنات غتخلطوا ال force مع اي حاجة عندكم، سواء القمح او لا الزرع او لا بداز ولا السميده رقيقه، تخلطوا معاها واحد شويه. انا درت مع البداز فقط، غير واحد شويه. ايوا درت مع قبيصه ديال المليحه والخميره وعجنتها وخليتها تخمر وترتاح، دلكتها مزيان. البنات، ما تنسونيش كما قلت لكم من الدعم، وإلا عندكم شي سؤال ولا شي فكرة ولا شي حاجة عطوها لي في les commentaires، وما عليا انا غير ننفذ الطلبات ديالكم على الراس والعين. وما تنسونيش يعني من الدعم، ويعني اي حاجة باش حتى انايا نستمر، وما عليا غير الشهوات في رمضان ان شاء الله نبرعكم. وهنايا جبت الخضرة ديالتي بلا تشحار بلا حتى حاجه. هادشي اللي كيكون في البطبوط الصحراوي ما كيكونش مشحر. هنايا درت واحد الخرموشه، يعني الخرموشه عندنا حنايا هي ولا واحد الفلفله ديك الحارة ديال البلاد، كانت كنيبسوها مزيان كتولي يابسه، وديك الساعات كنديروها في بحال هكا في خبز الشحمه. دوزتها في ال hachoir هي الاول باش تكون سهله، ومن بعد درت الشحمه حتى هي دوزتها في ال hachoir ولا مزيان حتى ولات يعني مقاده كيف ما كتشوفوا بعينيكم. البنات، ال hachoir راه غير استعملته فقط باش يعاونني ويسهل عليا، راه ماشي ضروري في هاد الوصفه، كنقدموها عادي عادي. الشحمه كنقطعها طريفات، هذيك الخرموشه غدقها بواحد المهيريز شوية شويه، هي اصلا يابسة، بسرعة بسرعة كتولي منغوده. انا درتها فقط باش نختصر عليا الوقت وفي ساعة في ساعة نقادها ليا. دوزت الخيزو حتى هو قطعته باش في ساعه، يعني الخيزو ماشي بالضرورة دوزوه في ال hachoir كما قلت لكم حتى هو، يعني غير هزوا المحكاكه الصغيرة الرقيقة وحكوه حتى تحكوها مزيان وعصروه من الماء، عصروه من الماء بعدا، ضروري هاد الخطوه، عاد ديروه مع الخضرة الاخرى باش ما كيطلقش لكم الماء ويقطع لكم العجينة. البنات، هكا هنايا ملي دوزتو في ال hachoir راه ما طلقش ليا الماء يعني بزاف، واحد شوية صافي، يعني كاع ما كيتشافش كاع تقريبا، صافي وليت دوزتو مع الاخرين. نفس الطريقة زدت البصله حتى هي، دوزت حتى هي في ال hachoir مع القزبر، هي اخر حاجة بقات ليا في هاد العمارة ديال هاد البطبوط، دوزتها على الاخرين. وغادي ندوزو للعطريه. كنعتذر البنات على الصوت، كنت عيانه شدني الرواح ما شكيتها لكم، ولكن كان الفيديو مصور قلت نمونطيه نشاهد معاه، هذاك الشيء علاش يعني كنعتذر على الصوت. ايوا انا الحمد لله صافي ساليت، كلشي مفطحين كلشي مقاد. غادي ندوز للمرحلة الثانية، غادي نديرو العطور اللي غادي نقادو فيها. مازال واحد النوع ديال العطريه انا ما درتوش معكم، نهار ان شاء الله نبي نقادها، هو واحد النوع ديال العطريه الصحراوية كنديروها حنايا ناس الجنوب الشرقي، كنديروها يعني في خبز الشحمه، كنديروه في الحريره، يعني ما بقاش عندي دابا، ولكن ان شاء الله مني غنبغي نقادها غادي نصور معكم ان شاء الله بحول الله يا ربي. انايا درت القليل من الملح، عرق الزعفران، ابزار السودانية، الكمونه، حبه حلاوة، والزيت الرومية فقط، غير واحد شوية صافي. وكنجمعوا كلشي. هكا صافي ساليت العطريه وغادي ندوزو يعني العجين. يعني مشات لي انايا اللقطة ملي غادي نوصل ان شاء الله راه غادي تبان لكم. مشات لي واحد اللقطه، هي كنكوروا العجينة القد اللي بغينا حنايا، وغادي نقرصو غير واحد شوية فقط، غير غادي حتى تسرح غير واحد شويه. غادي نديرو العطريه هاد عفوا الحشوه في الوسط ونجمعوها هكذا نكمكموها، وعاد غادي نقرصوها تولي بحال هكا ترجع عادي. هنايا راه مشات ليا اللقطة يا البنات، داكشي علاش سبقت لكم الاحداث باش تلاقى نيشان مع الفيديو. صافي ملي كملت لهم كاملين كلهم، درت لهم حشوه الوسط وجمعتهم، بديت كنقرص وحده بوحده. شعلت المقله تبدا تسخن، المقله تكون ثقيلة هكا كنقرص. انا كنديرهم شي شوية كبار، داكشي علاش كتخرج ليا مرة مرة شوية ديال الحشوه، ماشي مشكل، حيت انا كاع كاملاتنا الجنوب الشرقي راه ما كنبغيوش حنايا البطبوط يكون غليظ، كنكون رقيق البنات، كنبقاو نقرصو كيكون رقيق. هنايا مقلاتي من بعد ما سخنت درت ليها شوية ديال الزيت هكا باش ما يبقاش يتلصق وكيبقى اللون واحد اللون زويون في داك الخبز هكا على بركة الله. صافي قرصتها غير كتبدا تنبل شي شوية تتقبط في راسها كندوروها عاوتاني. صافي غير درتها ورجعت عاوتاني الاخرين كنبدا نقرص فيهم. يعني كندير على زويف، ما كنعرفش يعني ندير مثلا على رمايه نيشان ولا خصني ضروري شي زويف باش كنتحكم في التقراص ديالي، وبشويه بشوية حتى كنكمل التقراص. هكا وكنبقى نعون مرة مرة هكا كما كنساهاش، كنبقى نقلب هكا ندورها. شوفوا البنات راه غير ما كيفاش في الكاميرا كتبان بحال هكا، اما راهي خبزه عادي ما معوجاش. ايوا انا كنبين لكم كلشي على طبيعته، ما كاين لا زواق لا والو، داكشي اللي كندير هو اللي كنصور معكم عادي البنات. صافي هنايا حطيت وحده ورجعت نيشان لقيت الاخرى قرصتها ودرتها في نفس المرحلة عاوتاني، غير كتبدا تقبط في راسها كنقلبها على الجهة الثانية وكتكمل الطيب، وما كنساهاش بنتحرك وتدور. شوفوا تبارك الله كي كتبان كتشهي ولذيذه. ملي قلبتها هكا كيخرج شوية ديال الحشوه، حيت انايا عمرتهم مزيان ومقرصين مزيان عاوتاني رقيق ماشي غليظ، وعمرتهم تبارك الله مزيان، ماشي كندير شوية ولا عمرتهم تبارك الله مزيان. وهنا طابت صافي درتهم مع بريرات ديالي تيشوفوا البنات تبارك الله كيشهوا كيبان.